قال له صارت حادثه مقتل فهد، راكضين الشباب، تعرف كل احنا اذا تصير حادثه نركض عليها. ركضوا حالهم حال الاسلام، يباوع عليهم، اجوا شتفوا واخذوا. ليش اخذتوه؟ والله لابس اسود واقف محل الحادث، يعني يصير يلبس الاسود ينوخذ؟ شنو ذنبه؟ شاب ارد زوجه، شنو ذنبه؟ لا عنده بصمة ولا عنده دليل، واخوته شهدوا بانه هذا انسان بريء، ما عندنا شيء وياه، والعالم كلها تقول بريء. انتم مچلبين بابني ليش؟ زين ابسط الامور، هو يقول حدث العاقل بما لا يعقل. كاميرا موجودة مالت الصالون، المقتل ب 13 دقيقة وابنه طلع 38 دقيقة. يلا حلوة شلون؟ واحد يحلها، يقعدون يحلونها يشوفون شلون هاي صارت. شلت ابني لان لابس اسود، هو زي اسود. نزل وقت متاخر، احنا اتصلنا باخر اتصال.